أزول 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 في اللون. مساء الخير عليكم، وش راكم؟ لاباس؟ كيف حوالكم؟ هيا ولينا اليوم. مرحبا بكم اللي حاب يدخل. طلة خفيفة وظريفة معكم، مرحبا بكم. مساء الخير. هيا بدات الشتا عندنا، بدا الشتوى غورنا. صحيت تنمرت تنمرت، شكرا شكرا على البصمة. مرحبا بك. شكون معايا؟ عمر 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 عمر. OK مرحبا يسك عمر، واش راك عمر؟ هاي مع السلامة، مرحبا بك. لاباس عليك؟ ça va؟ منين؟ OK رضوان الزول، السلام عليكم. الزول فلون مرة الزول أي يسن القبايل. الزول مرحبا يسك. ان شاء الله كان ما تهربش اليوم، ماشي كيما البارح. لا لا ماشي البارح، لو البارح دخلت وخرجت، درت لي النقارات حتى الفيديو تاعي راح zéro. راني نتمسخر. لاباس عليك؟ واش راك؟ مقبيله واسمو time out يا هكذا. مقبيله العرض تاعك ما كنتش تما. عزيز درت بصلة وخرج وخرجت. شت البصل غالي صح، معليش، ولا البصلة اللي جيت معليش ولات غالية. صحيت على البصلة تاعك. نكون مشغول، الله يعاونك ولا خدام. معليش. شكون معايا تاني؟ عمر هذا ما نعرفوش، استنى نشوف شكون عمر. عمر عمر OK عمر عنده 16 les abonnés، 3 les فيديوهات. من اين انت يا عمر؟ OK دوك نكون درت بصلة. انا جديد عمر. OK مرحبا بك ازول، مرحبا يسك. انت مازال حساب ياك عمر؟ انا جديد. هبطوا تاع السطح، تاع السطح مازال هما راهم يطلوا، راهم كيما يقولوا من الجزائر قبائلي. ايه على بالي، راني نشوف في القناة تاعك. شفت القناة تاعك، ما شاء الله بديت جديد. مطعم الأهلاوية، مرحبا بك، حفلة موفقة. شكرا على الزيارة. على ما درت ما درتش la publicité للحفل تاعي، قلت ضربها برك هكذا على غيلة، اللي دخل دخل. ما كاش. مطعم الأهلاوية من وراء منورين جميعا، مرحبا بك، نفتح عندك مطبخ وتدابير بنت القبة. بنت القبة مرحبا بك، العسلامة. هذه مدة ما تلاقيناش، حتى انايا واقيلا عندي بزاف ما دخلتش عندك. هكذا حنا وين نروحو؟ مرحبا بك همالة عمر، ان شاء الله القناة تاعك تكبر همالة ولا درتها قناة. ام سليمان العسلامة الزلفلام، منورين جميعا، مرحبا يسم ام سليمان. هلا خالتي بنت القبة من رضوان، يرحب بك رضوان. حد يقول اني بحب الحب ده كله، ايه راك تضربها بواسمو بالعربية، وماشي بالعربية هذا واسمو مصرية. واش راكي حبيبتي؟ ان شاء الله تكوني بخير. هكذا رانا شوية شوية، مرة هكذا مرة هكذا، الحالة ما تعجبش. ام سليمان الله يسلمك اختي ام سليمان، اهلين قتلك بنت القبة. واش دار عمر هنا؟ عمر ولا راك هنا ولا راك قناة نابوني عندك؟ ما نسمع اسمه. أوه. تعجبني الأغنية هذه. Creative Break لاجو، hello sister، hello welcome creative welcome hello. مطعم الأهلوية، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Creative، السلام عليكم. السلام عليك، مرحبا بك. السنة نديركم اللي ما عندوش رضوان يدخلوا عنده كما واسمها سنة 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 فين اللي ما عندوش رضوان يدخل عنده. في العرض تاعك تاع مقبيله كانت وحده تكتب قالت لك يعاون في الشرط الاول، الشرط الثاني، وفي الشرط الثالث رضوان. كانت مسخه بصح. عمر ما على باليش ولا راك هنا. عمر يا عمر، شكون هذه اللي ما عطيتلهاش مفتاح مطبخ وتدابير بنت القبة؟ عطيت لك مفتاح، يا ويلي يا ويلي. عطيت لك مفتاح، يا ويلي يا ويلي. حب موفق، احلى بصمة. عطيت لك مفتاح وتدابير رضوان. اهلين وليدي، مرحبا بك الحاجة تاعنا، منورين جميعا. ام سليمان خالتي، هلا خالتي بنت القبة. واش راكي حبيبتي؟ ان شاء الله تكون بخير. وقيلا راني نعاود فيهم. عمر عمر عمر، okay. ايه ما قلتليش عمر ولا راك درتها قناة ولا مازالها حساب؟ راني نتفرج في القناة تاعك مطبخ أهلاوين. أهلا أهلا أهلا. okay، بصمات بصمات لا تنسوها، وشكرا على البصمات. هبطوا شفتي شفتي ايه هادوك بداو يهبطوا. اللي ما عندوش رضوان يدخل عنده كما قالت الاخرى، يعاون في كلش. اللي ما حبش البصمات، ما حبش، ما اللي ما حبش، اللي كمل كاع الشروط تاعو عنده السردين، يعطي لكم السردين. قلت لها الاخرى مقبله، قلت لها انت باي بلاد؟ انا سنتيزي وزو كيف كيف لنا مستموت. قلت لها كل ما يدير العرض ندخل عنده. ما راهوش يخلص فيا، بصح النهار اللي نحبط البلاد، واسمو السردين، cajou تاع السردين ليا يكون حي ماشي ميت. okay، مرحبا بالجميع. اما العمر ان شاء الله تبدلها قناة Creative Break لاغو. welcome، قال لك رضوان welcome. شكرا لاغو لاغو لاغو، اهو يبعث في thank you break لاغو بلايدو لاغو. رضوان مخلوع، واش خلعك؟ مرحبا بكم قاع واحد واحد. هيا 4:55 دوك. accept all. تك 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 تك. ندير الواي فاي. اما لا، واش تقولوا؟ واش كاش جديد؟ كاش البرد عندكم؟ حنا بدات الشتاء. مطعم أهلاوية. متابعة أختي الغالية، قناة صغيرة مطعم أهلاوية. أنا عندي، دخلت عندك déjà، دخلت عندك وشفت لك، زرت القناة تاعك. عقبال توصلي 10 مليون abonnés. 10 مليون؟ لا لا، واش ندير ب10 مليون؟ لا لا لا، ما بزاف عليا déjà. هادي déjà ما لحقتهاش. كنت تشوف البارحة بديت زعما نرد على les commentaires هذوك، والله ما لحقتش، يديا تعوجو. هاي too much، بزاف. واسمو اليوتيوب هذا با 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 با. كرياتيف من اندونيسيا. 3:30، راهي 3:30 عندهم هي. okay، شو كذا على ال network يا شيش مدى ال network. هي ان شاء الله العقوبة ليك انت تاني دير قناة وتكبرها. اعمر اعمر، استنى نعطي لك مفتاح. مرحبا بك، العسلامة، مرحبا يسك. 3:30. واسمو صاحبنا هذا من break creative break 3:30 morning or afternoon. ياك الواي فاي قوم. داكشي تدعك الصدى عندي no network. هاي حوس في واي فاي. thanks my sister، bye، سلامة، مع السلامة، مع السلامة، bye bye، good night، ليلة سعيدة ولا راك رايح ترقد؟ شكرا على الزيارة. thank you for visiting me، thank you، bye bye. هيا هاو راحوا حبطوا قاع دوكا. العسلامة العسلامة. روحوا واسمو طيبت لكم الخبز الدار اليوم، خبز الدار. It's connected. okay، شكون معايا؟ لا يوجد احد. كلشي غزول. مرحبا يسم، السلامة السلامة، مرحبا يسم، يعطيكم الصحة. ماشي كذلك voilà azul fell-am. هاي أبريد تكشمط تستازلة كنروح عند مدة تساروت تروح تفغض. واش راكي؟ راني لاباس، يعطيكم الصحة. مي تكشمط انت لاقي الخير. ومن بعد visiter la chaîne نمو فيها الطوب كمي حاز ربي، يعني فوذي جالسين fell-am la chaîne ما شكيت. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. حتى انتيا القناة تاعك مليحة هايلة، وكي تعلمي تاني توري واسمه الخياطة عندك، راكي تقري. عمر مع السلامة، أنا رايحة أنام، أسف أنام، أسف أسفة. إيه bonne nuit يا عمر. عمر كاش برد، راهو غير هو البرد هنا والله، البرد والشتاء الفور السميض. اش السكي تسيطيش بصح صمد الحال كاش يطيح. بسمة زكية مع أهلين بسمة زكية، واسمه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا على الزيارة بسمة، ما يعني ما قلت حتى واحد، راني فاتحة الحفل، mais شكرا على الدخلة، thank you. حنا رانا في الربيع، البلاد راهم في الربيع. okay رضوان خرج. ندير واسمو culture، اللي ما عندوش culture يدخل عندها. نحط واسمو بسمة زكية، ولا حبيتي تدخلي عند واسمو culture، هذه قناة هايلة، تدخلي عندها abonner عندها وهي ترد لك الزيارة. شكرا، عطيت لك مفتاح normalement، عطيت لك مفتاح بسمة زكية. شكرا على الزيارة. أصمد الحال وتنا، وشنو هذه؟ ما فهمتهاش. بس نشوف. نا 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 نا. بسمة راني، بسمة راني جيت، هاي دخلت عندك culture. حنا رانا في الربيع. اي والله الحالة كثمورث اسمي ساكن شوية كان ولا ذا زمور ثاني يقورو كليكات. بصمة زكية. قتلك مردودة اختي culture، صحيت. قالت لنا مرحب، مرحبا، كلنا إخوة. بسمة راني جيت مردودة. البرد الحال اختي عندكم؟ ايه عندنا البرد surtout الصباح، ومن بعد مع العشية شوية، mais دوك هذه هي. دوك بدات الشتا وخلاص. ماشي كيما في البلاد راهي واسمو، كيما قالت لك راهي ربيع في البلاد. شتا ما كانش زايد سخانة. جاب لي ربي واسمو، قالوا لي وصلت 40 سمانة هادي في البلاد. الله يكون في العون. شتي حتى نتوما بسمة عندكم سخانة عندكم. كسكسة اسمي عمر، وين راك عمر؟ عمر عمر عمر. OK، ربي يجيب الخير. تبدل الحال، oui تبدل. même هنا في لندن تبدل الحال، ماشي شتا، ماشي كيما بكري. حتى حنا سخانة هنا، surtout هاد العام والعام اللي فات، سخانة. يحمل الحال داكين ساعة فيو يعني مو كون وقت مورث. على كل حال تروحو تريسيتي mais ساعة climatiseur كني ذاك امي توري بدا نخدم مدن climatiseur. ما عندهمش هنا climatiseur، غير دوكا اللي بداو كي بدات تسخن كاين سخانة في الصيف، ومن بعد بداو الناس يشريو climatiseur. المعيشة والله كيف كيف، بحال بحال، ما كاش la différence والله. كلشي غالي هنا، كلش طالع، الخضرة، الغاز، تريسيتي. دوكا دوك يجي راهي بدات تبرد الحية، لا تريسيتي راهي طالعة، يبداو يزيدو فيها. على بالك ديري 50,000 السمانة. كلش طالع، كلش الناس قاع يشكيو هنا كيف كيف. ملي ما عندنا وين نهربوا، والله ما عندك، ما كاش وين تهربي، وين تهربي c'est كيف كيف. هنا هما كاين شويه هم يعاونوا، زعما يعاونوا في الناس. كي دوك كي تجي الشتا يبداو يعاونوا في الناس في الغاز. لا لا لا، ماشي الغاز، تريسيتي. الغاز لا لا، في تريسيتي اللي ما يقدروش زعما ما يخدموش بزاف يعاونوهم، يعطوا لهم شوية شوية من عندهم، شوية من عند غير 3 شهور هادو تاع الشتا يعاونوا فيهم. بصح اللي خدام لا لا ما يعطولوش. بسمة، OK ما تقلقيش روحك، شكرا على الزيارة بسمة، مرة أخرى إن شاء الله. يعطيك صح، يعطيكم صحة. تنمير تنمير فنمير، شكرا على الزيارة تاعك. هاني قاعدة قاعدة قاعدة. بسمة، بسمة ما راكي هنا؟ بسمة زكية، على باليش ولا رحتي. حابة نقول كلمة على القناة تاعك ولا مازالك زالك هنا؟ قولي لي، حابة نقول حاجة. ها بدات تصب الشتا. ها نعم OK، راني نشوف عندك فيديوهات و short vidéo ولايفات. درتي لايفات معك اختي؟ ايه راكي ديري لايفات 39 52 ساعة 12. كي ديري لايفات ديري الساعة، ما ديريش تحت الساعة. وعندك المنتدى، المنتدى تاعك راهو فارغ، ما تعرفيش كيف تخدمي المنتدى. تروحي زعما الفيديو تاعك، واحد من الفيديوهات تاعك عبزي عليه وروحي كيف ايه، روحي لواحد الفيديوهات واحد فيهم وروحي لل partage هذاك، عبزي على ال partage هذاك، ومن بعد الفوق يقول لك كتبي كاش حاجة، كتبي السلام ولا امان ولا اسمك وتفر، كتبي حاجة من الفوق، ومن بعد عبزي على ال bleu هذيك ويروح لك المنتدى هذا. اني فيديو اللي شتي مليح، باش القدام هادوك كاع، فيديو زعما مليح، ديري له partage يخرج لك المنتدى هذا باش الناس يعاودوا يشوفوه. وكي تدخلي الحفلات تاع الناس كاين يقولوا لك partager، حطي واسمو ال live هذا تاعي في المنتدى، بارطاجيه ويخرج لك هنا في المنتدى. انت دوكا المنتدى تاعك فارغ، ما حطيتي حتى حاجة. حطي واسمو الفيديوهات تاعك، واه واه. ولا ما تعرفيش كيف نوري لك بالتليفون دوك direct. OK ماشي ضروري اختي، لا لا ضروري. على بالك المنتدى هذا كيما la publicité، ولا حبيتي فيديوهات تاعك واسمو يشوفوهم الناس. دوك كيما انايا راني درت الحفل، تروحي تعبزي على ال partage هذاك باش طلعي الحفل تاعي في المنتدى تاعك باش يدخلوا الاخرين. اللي abonnaو عندك يدخلوا يشوفوا بلي partagيتي الحفل تاعي يدخلوا. وتاني تقدري كيما قلت لك تحطي الفيديوهات تاعك، تطلعي له، تطلعي الفيديوهات تاعك القدام هادوك، زعما شوفي فيديو ملاح ملاح طلعيهم تحطيهم في المنتدى هذا باش يخرجوا يشوفوهم الناس. المنتدى عنده فايدة، عنده أهمية، باش ما عطاولكش برك هكذا منتدى باطل، عجل باش يقعد هكذا فارغ. روحي شوفي المنتدى تاعي تشوفي واش راني حاطه فيه. كي ندخل الحفلات ن partager الحفلات تاع الناس ونزيد ن partager الفيديوهات تاعي. بصح كي ت partager الحفلات تاع الناس ومن بعد نحيهم، خلاص الحفلات تاعهم نحيها، خلي غير حاجة تاعك تما باش تكوني واجدة. ولا مازال ما تفاعلتيش، شحال عندك ما على باليش ولا تفاعلت القناة تاعك ولا لا. لا مرحبا بك سفيان الزول، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موفق، حفل موفق اختي مينا، شكرا سفيان، مرحبا بك الزول في الله ومرحبا يسيك، شكرا اختي على المعلومة. و jamais ما تخليش حاجة تاع الناس تما، هذا ما كان تاوعك خليهم، بصح تاع الناس ت partagerيه دوكا، ومن بعد ولا عندك الوقت من قبل ما ترقدي نحيهم، ولا غدا غدوة نحيهم، ما تخليهمش تما. ترحب بك الجنة أختي مينا، شكرا سفيان على الزيارة. جاب لي ربي كل راهي خرجت. البصمة الذكية نطلع واسمو هايا. سفيان مرحبا بك. voilà كاين الناس الفوق ما راهم يسمعوا، معليش. هاي بصمة ذكية اللي ما عندوش يدخل ليها. هاي تصب الشتا عندي، بدات تصب. نحيتي لي مفتاح. اسنى. لا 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 عطيته. وكان دوكا قال لي نحي نحيه. لا لا عاود واسمو تعليق واحد اخر يخرج. ها شت دخلت بالمفتاح. لا لا ما دخلتش بالمفتاح، على نحيت كاع المفاتح لول البارح، لول البارح نحيت كاع المفاتح، ما خليت حتى واحد مفتاح، puisque كنت ندخل كي ندير العروض كنت نعطي المفاتح، نعطي المفاتح للناس، ما على باليش ولا حساب ولا قناة، غير نعبز برك برك puisque دخلوا عندي. ومن بعد قلت لا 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 لازم نعاود نبدا من جديد. هكذا خير. قلت لك دخلت لقيت روحي ما عنديش مفتاح. OK ها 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 واسمو ما تفهمناش. هذه هي، هذه قاعدة وحدي كيما واسمو، هارمي يدخلوا يخرجوا يدخلوا يخرجوا. وين راحت مولات فرنو؟ والله ما دخلتش، بالك راهي تتعشى ولا راحت ترقد، مازال ما دخلتش. هاي بس هكا. ناعمة مزاوية، السلام عليكم اختي الفاضلة، حفل موفق تبارك الله عليك، يوفق عند من هبة. مرحبا بك هبة، مع السلامة. نعيمة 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 هبة مفتحة عندك، مرحبا بك هبة، أهلين وسهلين، شكرا على الزيارة تاعك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منا بصمة رقم، واش من الرقم اللي عطت لي هبة؟ واش من الرقم؟ 10. OK وعليكم السلام. قال لك سفيان، أو يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي. نعيمة مرحبا بك، like like، يعطيك الصحة نعيمة. رضوان ولا راح تعشيت ووليت. صحة عشاكم. هاي هبة عطيت لك مفتاح مازال ما خرجش لكش. OK بسمة زكية مالكي طاح لي التليفون. شكرا على وريدة رضوان. هاي بسمة من الفوق اللي ما عندوش بسمة يدخل عندها. سلامة مرحبا بكم، يعطيكم الصحة اللي دخلتوا عندي اللي طليتوا عليا. 1 2 1 2 3. مازال رضوان الناس في السطح يطلوا غير يطلوا برك قاعدين. شكرا نعيمة على الوريدات، بس ما تستاهلي كل خير مينا. حبيبي ذنب. OK يعطيك الصحة. نعيمة بالتوفيق إن شاء الله، حفل موفق أختي الكريمة، يعطيكم صحة. شكرا شكرا. هاي تصب النو كيما تقولوا المغاربة يقولوا النو نو، هاي تصب النو. ها راكو تشوفوا النو النو النو. هاي تصب الشتا، جات الشتا وجو الرياح. ويلي وعدي بالتوفيق إن شاء الله. هذه هي دوكا ماشي البرد، نروح نخرج نمشي شوية، ما بيدي حيلة. جات الشتا وجات الرياح ويني وحدي أنا قوية إليك وحدي. لاباس عليك نعيمة، واش راكي؟ وين وصلتي؟ وين راكي نعيمة؟ نعيمة نعيمة نعيمة. like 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 نعيمة. ايه فتحت التليفون تاعك صفيا يتعجب استعجاب. نعيمة في شرط الفيديو تاعك طاجين تاع الطعام ما شاء الله. كيف الأحوال في لندن؟ راكي تشوفي راهو تصب في الشتا، البرد والشتا. السنين نحيه شوفيه. ها هاي تصب بالعقل النو كيف كيما تقولوا. ما شاء الله ناعمة، أطباق هايلة. هذا نزيد لك مشاهدة تاع على ال short vidéo تاعك على الكسكس. على جمعة مباركة علينا عليكم، على أمة الإسلامية. درتي طعام اليوم ناعمة؟ تضحك صوفيا. عندك اضرابك البرد؟ خليك برك والله، غير دوشت وخرجت، mais لازم نخرج على الدراري على سعدي ووقته déjà. الناس قاع حكموا البرد في واسمو sore throat، كيف يقولون بالعربية ما على باليش كيف يقولوا لها، النيف والقرجومة. نعيمة لاباس؟ الهلا يخطيك، بارك الله فيك. داز ذاك الشي اللي قلت لي البارح، شوفي لي واش ذاك الشي مزيان. شكون فيه؟ شكون فيهم؟ استنى ندير لك one like على الكسكس، الكسكس هذا تاعك هذا like. المنتدى هذاك، راكي درتي المنتدى. استنى one day ندير لك like، like في واسمو شنو هذا، حريشات بالدقيق، درت لك one like. هذا صافي. ها كيفاش كي نحضر الهريسة، نعطي لك like واحد اخر. نعيمة وشنو one day، خبز الشحمة، like واحد اخر. 3 باسمي ساكن هذه اسمها عصير، عصير لعلاج فقر الدم. هذا انا درتو نديرو سموذي هذا. درت لك like واحد اخر. حسبي شحال اللايكات هذا بالحساب تاع واحد اخر. fruit هذا فاكهة هذا تاع like واحد اخر. وشنو هذا؟ طريقة تحضير كرسة، وشنو الكرسة هذه؟ like تاني. وشنو هذه؟ طريقة اللي كنحضر بها الحلزون. يا ويلي حلزون، نتمنى ان ينال اعجابكم. يا ويلي خدمتي حلزون. اختي الفضيلة اليوم الجمعة درنا الطعام اليوم اختي الفضيلة. okay شفت الطعام هذاك، ها نزيد لك like واحد اخر هنا. هذا طريقة تحضير السمك، هذا لازم رضوان اللي يشوف ولا الصح مليح ولا لا. like واحد اخر. صافي درتيه، درتي منتديات كاع، درتي بزاف، طلعتي كاع الفيديوهات تاعك. مليح مليح درتيها. كي ديري فيديو جديد طلعيها هنا باش يدخلوا لك بزاف الناس. شكون واحدة اخرى؟ بسمة قالت لي مازال ما دارتش، واسمه ما مازال ما فهمتش المنتدى كيفاه. شكون واحد اخر؟ سفيان راح يرقد. سفيان راهو مع القطوطة واسمو افكرون، ما على بالش كيف يقولوا فكرون، في فكرون وقيلا بالعربية. إبرة والخيط العسلامة، مرحبا بك. أهلين أهلين أهلين، زارتنا البركة، مرحبا بك. كاع الخياطات دخلوا عندي اليوم. كاين culture هذيك خرجت دوكا الشاطرات. شكرا اختي، الله يخطيك ناعمة، شكرا. دخلتهم المنتدى. OK مليح مليح. زيدي même تصاور تقدري زعما ديري زعما تصوري الماكلة تاعك ولا حاجة تصورتيها وتحطيها تما. اهلا اختي، عليكم السلام، مرحبا بك. ما قالت لك نعيمه. سفيان بدلت يا خساري، اشوف معاك. مرحبا اختي نعيمة، قالت لك سناء. هذه هي. شكون واحدة أخرى؟ هيا خرجوا قاع، هاو واسمو يدخلوا ويخرجوا. حتى هبة خرجت، دخلت برك وخرجت. مرحبا اختي نعيمة. فهمي فهمي أنا والغربة، والغربة ومكتبي عايش جوال، لا تقهريني بحوار الشوق ولا توقف في طريقي، جبل الرمال الصحراء عارفيني، وارض الله والصوت حب نداني وتهيت وراه. عاد تتغرى إيه. فهمي راني نندم على الايام اللي ضاع صغري وشبابي فيه، شاب راسي وكذب حرام، مازال ما لقيتش اللي نبغيها. ان شاء الله اللي مكتوبة تلقاها، الله دور دور حتى تلاقى بها. شاب حسني الله يرحمه. oui فهمي راني فاهمة، فهمي هذا déjà دخل عندي مرة، راني فاهمة. ان شاء الله يجي المكتوب تاعك، يكتب المكتوب. السلام ومرحبا بك فهمي. رانا نفهمو، بدينا نفهمو للجميع. وريدات تعطيك الصحة الوريدات. نعيم اختي ام سناء منورة. بسمة ما على باليش ولا راهي هنا. منوعة هبة الشافعي راكي هنا هبة، انا عم بالي خرجتي. منورين جميعا. فهمي انا كي نغني على دراهم مازال ما لقيت اللي نبغيها فلوس. يا ياي اخ كلخت لنا همالة. انا عم بالي راك تغني على المرأة. لا لا حسني غناها على المرأة ماشي على دراهم ولا دراهم. يا ويلي قاع الناس راهم يهترفوا على دراهم. دراهم زينة الحياة. دراهم لازم تروح تجيبهم، ما تجيوش عندك غير ولا ربحت اللوطو. انا كي نغني على دراهم. تحية لكم إخواتي وأخوان، منورين جميعا مع أختنا الفضيلة. هاي معكم هبة الشافعي، اللي حابة تدخل عندها، اللي ما عندهاش هبة تدخل عندها. شكرا اختي. فاش قلتيها لي بارح وانا نديرو، شكرا الله يخطيك، ما عمرني ننسى خيرك، بارك الله فيك. لا شكرا على واجب، ناعمة. لا شكرا على واجب، يعطيك الصحة. حتى انتيا كي دخلتي عندي كاع نبغو دراهم كاع الشاب بلال، فكرتنا على بلال. بلال يا بلال. دخلوا الهبة اللي ما عندوش هبة، على بالي راهم هنا الفوق يبانو 8، شكون فيهم؟ اللي ما عندوش هبة يدخل عندها. بصمة وتعليق، وترجع لكم سناء الخياطات. وقيل عيد قريب، عيد قريب ليهم. من عنده دول بتاعو يويو. وشنو هبة؟ ما فهمتش. مين عنده دول بتوع يويو؟ وشنو هادو تاع يويو؟ ما فهمتو، ما فهمتش. من عنده دول بتوع يويو؟ لا I didn't get it. ما فهمتهاش هبة. عاودي. هبة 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 هبة. أزيل أزول تقبيلي منا مش تجيت إزل مليح. أزول أزيل مرحبا يسك أزيل عسلامة انك أنسوف يسك هبة. أشكال جديدة. حب موافقتي الكريمة، الله يوفقك. أشكال جديدة. أزيل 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 أزل، وقيل أزل كي بينات من المغرب. أزيل أزول مرحبا يسك نصف يسك. مرحبا بك الزيارة الأولى. أي يا يا ويلي يا ويلي يا ويلي. أزيل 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 أزيل. Good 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 good. Okay. من المغرب. شفيت، واسمه وقيلة تلاقينا عند القبيلية. ترحب بك الجنة أختي. على السلامة، مرحبا بكم. راه هبة هنا، اللي ما عندوش هبة يدخل عندها. هاي سناء تامني، سناء اللي ما عندوش سنة يدخل عندها. سناء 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 سناء. تروح بك الجنة أختي عزيز عليا، لكن القبيلية top top. OK، لحد أم وائل، اللي عند أم وائل، يا أم وائل، أم وائل تما تلاقينا عند أم وائل، ما شفيتش أنا عن بالي قبيلية الحرة. أم وائل توالم جاب لي ربي عندي شحال ما وقيلا ما دارش دوكا لايفات أم وائل، جاب لي ربي ما دارش، عندها بزاف ما حلتش اللايفات. هيك حتى انا حبست دوكا، راني وليت ندير ال live تاع سعدي. هي شكون معانا؟ من معنا؟ اي معي، عييت من القعدة. نايمة like like. لكن ديرهم غي هذا نهار اللي ما حلتش. ام وائل، ام وائل المغربية. لا هذيك ام وائل المغربية تحل قريب دايما. جاب لها بي وقيلا des fois تحل زوج خطرات في النهار. ايه ما دخلت لواسمها القبيلية الحرة، تلاقينا تما تاني. دابا ربي ولا ماني هي. بالتوفيق للجميع إن شاء الله. هيا واش تزيدوا تقولوا كاش جديد؟ وانتم في المغرب تصب النو ولا مازال؟ بديتو تنحو الزيتون نتوما؟ هيا حبسوا التعليقات، حبسوا حبسوا. Hi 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 hi، انت how are you feeling؟ I'm feeling cold. I am cold. ينغاي وصمير. I am okay. ولاش اسمر، ولاش اسمر؟ لا حميض يحمل الحالة. شحال الساعة؟ وكنت العشرة غير عشرين، العشرة غير عشرين صافي. ثمورت الحداش غير عشرين، قريب 11. بداو الناس ينعسو. هبة راكي هنا، حطيت الرابط على groupe. OK، يعطيك الصحة هبة، والله ما قلت لهمش، نسيت كاع. درت. OK، جاني الاشعار هنا. دردشة هبة. صحيت هبة، الله نسيت ندير كاع la publicité على واش ندير. شكرا. ما نبطاش نقفل عاجل، دوك تجي بنتي خلاص ندخل للدار. راني قاعدة برك باش نجوز الساعة وخلاص. تحية لكم إخواني وأخوات منورين جميعا. من نعيمة هيبة، عادي ولا يهمك منه. هيا أنا قاعدين وخلصت. بسمة حياك الله أختي نعيمة. ان شاء الله عندكم بعضكم، دخلوا لبعضكم، خلوا التعليق باش يثبت العصفور تاعكم، باش ما يديهش اليويو. راهو يدي البصمات، يدي في واسمو السوايع مشاهدات يديهم. حنا نجرو منا وهو يجري مع مورانا. انا عندي زكية، اذا قالت لك عندي، ياك خليتي لها التعليق. تحياتي لك اختي زكية، مرحبا، منورة من ناعمة. بس ما منورة حبيبتي هبة. كاش الخرجة هبة؟ خرجتي اليوم ولا في الدار؟ لا قعدتي في الدار؟ أنا عندي زكية من زمان قبل ما أكون قناة أصلا. OK، هيا مليح. قلت لك بس حتى أنا كذلك عندي. نعم أختي الفاضلة، مليح عندكم بعضيكم، مرات مرات تزوروا بعضيكم باش ما يروح لكمش العصفور. أنا قاعدين هبة. شكون خرجت اليوم فيكم؟ كاش الخرجة؟ وش طيبتي اليوم هبة؟ اليوم الجمعة، normalement ديري ماكلة spéciale اليوم. نعمة ترك لي تعليق وأدوم التواصل أختي. بصمة بصمة قالت لك نعيمة تركي لي تعليق وأدوم التواصل أختي. ولا مازال هنا؟ تم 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 عندك نعيمة، أنت تستاهلي كل خير. ما تنسوش اللي حبت واسمه تزيد تطلع في القناة تاعها، دخلوا لواسمو Fox Information، او يفتح دايما. هبة من مصر يحل على 3 ساعة تاع الجزائر. يا سي ويلي، الساعة تاع الجزائر 3 والساعة تاع مصر هو كيف كيف وقيلة. دخلوا عند Fox Information تما، يعني تدخلوا القنوات وتجيبوا البصمات وتجيبوا مشاركين حقيقيين والمشاهدات. هو تاني يزيد لكم تاني. اليوم حل، بصح كان مشكل يعني في التليفون تاعو ما بطاش، حل زوج خطرات. بصح بالك غدوة، غدوة بالك يكون حفل عادي ما كاش مشاكل. بصح دخلوا عنده Fox Information، والله جيبوا مشاركين حقيقيين يشوفوا لكم، يدير طريقة يعني تعجبنا انايا، يطول هكذا 2 سوايع 3 سوايع، بصح اللي يبقى من البداية حتى النهاية يدير له، يعطي له مشاهدات زايدة. تحية لك اختي هبة، مرحبا بك عندي ومرحبا عندك. اللي ما عندهاش Fox Information تدخل عنده، راه يفتح الحفل دايما. على الزوج شوفوا ولا يساعدكم ولا عجبكم الحال قعدوا خدمة، تخدموا على قناة تاعكم. informe programme non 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 لا لا، من ليه ما فيش اعلانات حفلة؟ واش من الحفلة؟ منوعات طيبة. من ليه ما فيش اعلانات حفلة؟ لا لا، اسنانك مكتوب هكذا. هو مصري Fox Information. كي تكتبوه هكذا ومن بعد يخرج لك فوتو تاع file هذا تاعو هكذا عنده واسمو bleu زرق هكذاك كمبيوتر اللي حطه في التصويره تاعو تاع يوتيوب. السلام عليكم تكات وخفايا. السلامة السلامة تكات، زارتنا البركة. صحي تكات، يعطيك الصحة على الزيارة. live موف هنا غاليتي تكات. السلامة تكات، واش راكي؟ لاباس؟ ريحتي شوية؟ قالت توحشتك بزاف. يتوحشك الخير، يعطيك الصحة. منورة تكات. نعيمة عليكم السلام، مرحبا منورة منا. السلامة يعيشك، السلامة مرحبا بك الزول ومرحبا يسم، مرحبا بك مرحبا. لاباس الحمد لله. زكية نورك تسلمي، مرحبا بك زارتنا بركة. يا فرحتيني اليوم كي دخلتي عندي أول مرة. مرحبا بك. واش لك واش راكي؟ لاباس؟ لاباس عليك؟ منورة الكل كله غاليتي تكات. ريحتي شوية؟ الخدمة ما تخلصش. هاي البنات اللي حابة تدخل تكات تاني دير حفلات كل يوم مع 4 تاع 4، حنا 4 الجزائر صافي 5. حبوش نورك يا عمري تسلميني. الحمد لله احسن كثير. ربي معاك والله بزاف. انا والله نعيا في بلاصتك، والله نعيا. خدمة تاعك والله صعيبة. قاعدي تهدري هكذا كاع 2 سوايع ولا 3 سوايع، والله ربي معاك. راكي صحيحة، profitez راكي صغيرة. الحمد لله أحسن كثير. صعب اليويو هذا، صعيب صعيب. شكون معايا؟ راهم البنات ما راهم بسمة زكية. هاي دخلي عند تكات، هي دير حفلات دايما وتساعد في الشوط الأول والثاني والثالث. ياك تكات الثالث دولار. نعيمة دخلي عند تكات. حفل موافق اختي كريمة، دخلي عند تكات نعيمة. هي تعاون في العصافير والساعات. ولا ما عندكش تكاد تدخلي عندها. هذه هي. انا قاعدين. شكرا على الزيارة تاعك تكات. Thank you so much. بسمة زكية دخلي عند تكات. هبة كل يوم من السبت إلى الخميس الساعة بتوقيت، والخميس الساعة ايه. non ماشي كيف كيف، ماشي كيف كيف. دوك انا 4 هنا عندي في لندن، 4 في الجزائر 5، وعندكم ما على باليش شحال. تحل دايما من واسمو السبت حتى نهار الخميس، لا لا حتى نهار الأربعاء، والخميس تحل العشية في الليل. تكت على عيني وراسي، خيرك ما ننساهش. ساعة الجمعة و نو الجمعة إجازة. وتاني عندها groupe، ولا اللي حابة تدخل ال groupe تاني. groupe شرف لي أختي الفاضلة، إن شاء الله، إن شاء الله دخلتي عندها، دخلتي عندها. okay ادخلي عندها واسمو، وعندها groupe تاني ولا حبيتي تدخلي ال groupe. وعندها زوج قنوات ناعمة تكات، عندها ماشي اكثر من زوج، بصح نقولوا زوج، زوج برك وخلاص. ناعمة تحياتي لكم، منورين جميعا. like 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 من ناعمة. يعطيكم الصحة. لهم في السطح حبطوا، انزلوا يا من في السماء، السماء بريطانيا مغمومة. هذه هي، أنا قاعدين. هيا نزيد شوية ونغلق. خلاص تخلص بدي الشغل تاعها، نروح سخن، نروح سخن. حبوش حبوش حبوش، اي اي اي. انا نفتح الحفلات هكذا بالجمعة الساعة هذه، نهار الحد نهار الحد على 3، okay، ونهار الأربعاء على 7. بصح الساعة تاعي أنايا، الساعة تاع لندن. كي نكون هكذا برا نحل الحفلات. عبير مرحبا بك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حفلة موفقة. أهلا عبير، شكرا على الزيارة تاعك، مرحبا بك. يا قجيرينو، مرحبا بك عبير، زارتنا البركة، شكرا على الزيارة تاعك، يعطيك الصحة. هبة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، منورين حبيبتي عبير من بصمة. يلا تبوسني ليه. مرحبا بكم كاع، مرحبا بكم، مع السلامة. منورين حبيبتي عبير، منورين كل الحضور، اسم اسم. شكرا لكم، شكرا لكم. ليندا دياز boa noite. عبير منورة، منورة ذكية، بنورك زكية. شكرا عبير، كيف قريتها؟ ليندا دياز، نسيتها هذه كيف كان. مرحبا بك ليندا، ليدا. أميمة، أميمة، أمين، ازيك حبيبتي؟ هبة، ازيك يا حبيبتي؟ دياس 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 دياس، نسيتها، نسيت القناة هذه تاع ليدا. شوفوا لي برك ولا قناة عبير، شوفي برك لي هذه ولا قناة ولا لا. لا، نسيتها. يلا كان ازيك حبيبتي هبة؟ ارفع بصمات لأختي الغالية، شكرا، يعطيك صحة. قانا دا برازيل، okay، يعطيك صحة. Hello, welcome Lida. Welcome from Brazil. Thank you for coming. نعيمة، تحياتي لكم، منورين جميعا. Obrigada. Obrigada, amigos. Gracias. Gracias, gracias. Thank you for coming. Obrigada, obrigada. مرحبا دياس، دياس دياس amigos. عرفت سنتورت نمكا. سنا نوريلكم الطريق، normalement يبان هكا. ده من بعد نورك أختي عبير دياس. Eu disse desejo todos os amigos buenos final. عندكم تحوسوا شوية في هنا في لندن قبل ما ندخل للدار. طريق سلامة مينا إن شاء الله، سلامات سلامات سلامات. ربيع العمر بسمة عصفور، okay، من عبير، شكرا عبير، يعطيك الصحة. Thank you so much. في رعاية الله و good night. شكون هادي؟ اسماء. دوك ما نبقاش نغلق، دوك نوصل برك، بالك 4 5 دقايق نقفل خلاص، بس نوصل للدار خلاص. يعطيكم الصحة قاع اللي دخلوا عندي، يعطيكم الصحة. أبي أرتاحي بنفسك نفسك. شكرا شكرا عبير. منك الله. شكرا عبير، thank you. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. عشت عندنا والبرد. شكرا لكم، يعطيكم قاع الصحة اللي دخلوا عندي. شكرا تكات اللي دخلت عندي. شكرا عابر. زمان فاتي. ليدا gracias, thank you. دياس دياس gracias. thank you، شكرا على وريدة نعيمة، شكرا شكرا. الساعة عندنا راهي 10 دوكا. نعمة النسيان، شكرا عابر. لازم نخليو la police يجوزو. ما نعدي الفوتو سيدا كاين. هذاك شميغو هكذا يعني تحضر قام المهم شميغو. بكرة أحلى عابر، شكرا. خميت الفوتو ذاك كيش قاعد يتد. دارو Christmas light هنا، New Year's decoration، شابة شابة شابة. اتخانات قزنا كينا روح خذ مسد الفوتو عشان عجبتني. شوفوا كان خدمتك قريت يا كن أنت. شكرا عابر. أبو شهاب العسلامة، الزول فلاك، الزول مرحبا يوسف. سقربت يا like like، شكرا like، شكرا على لايكات شهاب، يعطيك صحة. اهو. أنا تسالي تمطوثاكي البصمات أنا تخدم. الزول وتما الزول، مرحبا يسك الزول. أتمنى لك حفلة موفقة أختي، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة شهاب. عقلا عقلي قريبة الغلقة، لأن تانو في هاد الساعة بالنص. نستنى المرة هادي تخلص المهمة تاعها. مقلة مقلة خدمتك ولي كنتي تخدمت. ها عاودي ستي قلبتك، عاودي ستي ماش كاع انت تختار. يوميات تالين. السلامة، السلام عليكم، أهلا بالجميع. السلامة يوميات تالين، أهلين وسهلين. واو 18 يوميات تالين، حفل موفق إن شاء الله. يعطيك الصحة، شكرا لك. حفل موفق ومنور بكم. هاي المرأة الحديدية راهي تطلع تطلع في البصمات. شكرا لك يا عبير، شكرا. أحلام اسمه عصفور من عبير، شكرا، عندك صحة. هاي دارو Christmas decoration، ها New Year decoration، ماشي غير كريسماس. نعم حفل موفق، منورين جميعا اسم اسم. أيام زمان. نعيمة تحية لكم إخواتي وأخواني، منورين جميعا. شكرا على قلوبات نعيمة. بعد 21 عالم أغاني بصمة وأطفال. الصوت موسيقى، موسيقى حكمس. عالم الأغاني. شكرا على البصمة والعصفور عبير، يعطيك الصحة. صونية العسلامة، وصفة صونية هذه غيبة، شحال عندي بزاف ما شتكش، ما على باليش وين رحتي. مرحبا بك صونيا. وعليكم السلام. مرحبا بك سونيا، العسلامة. وين غبتي؟ اللي ما عندوش تكات يدخل عندها، هو الرابط تاعها هنا. توحشتك بزاف مينا، حتى انايا توحشتك والله، عندي شحال ما شتكش. لاباس عليك؟ ياك غير الخير؟ دخلي عند تكات ولا ما عندكش تكات دخلي عندها. الحمد لله بخير، الحمد لله. الحمد لله. مبروك حبيبتي بصمات وعصافير، ربنا يوفق ويسعدك يا رب. صحيت، يعطيك الصحة عابر، يعطيك الصحة. أول مرة تزوريني، شكرا شكرا جزيلا، شكرا، يعطيكم الصحة. المية طاس هكذا دوك. شكرا بزاف بزاف عبير، يعطيك الصحة. هكذا نقدر نغلق دوكا. عبير منورين كل حضور، اسم اسم سونيا. البث متأخر اليوم، دوك نغلق خلاص. déjà عندي قريب قريب 2 سوايع وانا فاتحة. مرحبا بالجميع. دخلي اللي ما عندكش هنا دخلي عندهم، دخلي عند عابر. هاي الرابط تاع تكت وخفايا، ما على باليش ولا عندك تكت. هاي تحل الحفلات كل يوم من السبت حتى الأربعة، ساعة تاع مصر، الربعة، ربعة تاع مصر normalement ولا 5. يا ولدي جاب لي ربي 6، يا 6 تاع مصر. بالتوفيق حبيبتي، أشوفك على خير والسعادة يا رب. شكرا عبير، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. يدوم التواصل والعمل بيناتنا إن شاء الله غير الخير. شكرا شكرا جزيل الشكر. اما هكذا سونيا دخلي ليهم اللي ما عندكش هنا. أو كاين عبير، كاين واسمو نعيمة، هاي مازالها معنا. مرة أخرى إن شاء الله. نهار اليوم وشنو اليوم؟ الجمعة. نهار الحد نفتح الساعة 3، التوقيت تاعنا 3 مصر، 3 4 5 مصر 5 إن شاء الله. anyway هذه هي، وشكرا لكم جميعا، وأعطيكم قاع الصحة. ونخليكم دوك ومرة أخرى إن شاء الله. ناعمة صحيت ناعمة، يعطيك الصحة كي قعدتي معايا، شكرا، يعطيك الصحة ناعمة. هيا زيارة تاعكم مقبولة ومردودة إن شاء الله. هيا نخليكم على خير، مرة أخرى إن شاء الله. صحيت، مع السلامة. شكرا على الوريدات والفاكهة، كل خير، يعطيك الصحة. صحيت نعيمة. هيا. مع السلامة. ما تنسيش تدخلي عند تكات ياك نعيمة، سونيا تاني، دخلوا عند تكات وعندها ال groupe تاني، وتقدروا تدخلوا عند في ال groupe وتفيدوا وتستفيدوا. okay، هيا نتلاقاو غدوة ان شاء الله عند تكاتك. okay، هيا مع السلامة، بالتوفيق يمنى، منتظرة زيارتك. yeah، no problem، ما في نجوز عندكم ان شاء الله. هيا بسلامة، صحيت، يا bonne nuit، good night، bye bye. هيا كنت جا الخير الرباح كتير ان شاء الله، وتنميت مرة في الاول تنويت. bye bye، تنميت، bye bye.